عالسلامة ومرحبا بكم. معاكم حيدر يونس من لاغ دي سيونس. في الفيديو هذايا باش نحكيو على الموديول دان نومبر كومبلكس. اول حاجه ما نطولش عليكم باش نحكيو على ديفينيسيون نتاع الموديول. دونك اول ايتاب لازمك تعرف شنو معناتها نومبر كومبلكس. ديجا في الفيديو اللي فات عرفت شنو معناها نومبر كومبلكس كيفاش تكتب. دونك انا ناخو soit z s'écrit de la forme x plus y est un nombre complexe. Elle est un nombre complexe avec x et y sont deux parties de R, يعني appartenant à R2 حطيته couple. Sinon ما نحطش parenthèse نحط dans R. كل واحد dans R, x dans R et y dans R. شنو هو الموديول de Z؟ Le module de Z. أول حاجة نوتي كيما هك قولش عليها valeur absolue ماهيش valeur absolue module. attends نوصلو نعطيو الكالكول متاعها. هو أول حاجة c'est un réel et le réel positif. réel positif لازمني راني مهم على الآخر. réel positif يعني entre parenthèses elle est le modèle de Z راهي appartient à 0 plus l'infini, 0 fermé. C'est un réel positif défini par شنو؟ par module de Z هو la partie réelle carré يعني x carré plus la partie imaginaire e carré avec racine. هذيا ياسر مهم ياسر مهمة من بعد باش نستحقوها في برشا حاجات في الفورم تريغونومتريك في الفورم اكسبوننسيال اكسيتيرا لازمنا نعرفوهم. نعمل اكزامبل شرايكم كان ناخدو Z1 هو 1 plus 2i entre parenthèses شكون الإكس لهنا؟ هو الأن والإجهال هو 2. يعني الموديول de Z1 هو x carré plus y carré اللي هو 1 au carré plus 2 au carré يعني 1 plus 4 bien sûr avec racine يعني racine de 5. exemple Z2 ناخدو 3 moins i الإكس لنا هي 3 والإجهال هي moins 1 يعني الموديول de Z2 هو x carré c'est-à-dire 3 au carré plus partie imaginaire اللي هي y au carré. donc يعطي 3 au carré هي 9 moins 1 au carré هي 1 plus 1 donc يعطي racine de 10.
هذه هي القصة الكل متاع الموديول دو زاد متاعي. توا باش نحكي على كالكو بروبريتي. أول بروبريتي لازمكم تعرفوها اللي هي راهو الموديول دو زاد هو بيدو لا راسين دو زاد و زاد بار. هذه حاجة مهمة لازمنا نعرفوها. ناخذ الزاد في البروبريتي يتكتب x plus y زاد بريم يتكتب x prime plus y prime. C'est une notation راهو prime notation مش dérivée أي ناخو lambda dans R étant réel. طاو موديول دو زاد هو بيدو لا راسين دو زاد فوا زاد بار، يعني لا موديول دو زاد او كاري كي نعدي الكاري منا نعدي الكاري من الجهة الأخرى، دونك الكاري مع الراسين باش يتنحى يقعد لي موديول دو يقعد لي زاد فوا زاد بار. عملت الكاري منا يعني باش تعدي الكاري منا، يعني إذا كان عندك هذي راهي هذي اوتوماتيكمون تخرج، كان عندك هذي راهي هذي تخرج. دونك جوست تبين هذي هذي كيفاش تبين؟ par définition موديول دو زاد هو x كاري. هذا باش نبينو فيريفيكاسيون سامبل فيريفيكاسيون معناتها par définition نخدموها. موديول دو زاد هو لا راسين دو x كاري بلس y كاري. جوست لازمني نبين اللي لا راسين دو زاد فوا زاد بار هي x كاري بلس y كاري. دونك أنا نحسب زاد فوا زاد بار نعوض بالفالور x plus y fois x moins y. Elle est de la forme quoi? Elle est de la forme a plus b, a moins b, يعني a carré moins b carré. produit remarquable. هذه اش تعطيك؟ هذه باش تعطيك x كاري موان y او كاري اللي هي x كاري موان y كاري فوا y كاري. y لو تو كاري نجم نخرج الكاري نجم نخرج على كل واحد. اور لو y كاري قداش نعرفوه في الفيديو اللي فات. U carré est moins 1. Donc avec le signe moins, ça fait plus. Ça fait الكل في الكل x carré plus y carré. يعني z fois z bar هو x carré plus y carré. هو x carré plus y carré. يعني كي نعدي أنا الراسين باش نعدي لا راسين، يعني راسين دو زاد فاز بار هو لا راسين دو x كاري بلس y كاري. اور لا راسين دو x كاري بلس y كاري هو شكون؟ هو الموديول دو زاد متاعي. دونك لقيت الريزولتا متاعي تعدي الكاري منا ومنا تلقى هذي اوتوماتيكمون. به بروبريتي 2 اللي راهو الموديول دو زاد فوا زاد بريم هي موديول دو زاد فوا لا موديول دو زاد بريم، يعني نجم نقسمهم كل موديول واحد
هذا راهو بعد يسهلك في الخدمه في لي زيكزارسيس. ان شاء الله نعملوا بلاي ليست دي زيكزارسيس كيما فما بلاي ليست في الكور، فما بلاي ليست دي زيكزارسيس ان شاء الله. باهي في البروبريتي نيميرو 3 la module de z sur z' vaut la module de z sur la module de z'. معناتها الموديول نتاع الكوسيون تولي تعمل كل حاجة واحدة quel que soit z' هذا يكون ديفيرون دي زيرو. شو معناتها z' ديفيرون دي زيرو؟ وقتاش يقال زيرو؟ هو وقت اللي الاكس بريم يعطي زيرو والايغاك بريم يعطي زيرو. معناتها هو ديفيرون دي زيرو وقت اللي الاكس بريم ديفيرون دي زيرو و ايغاك بريم ديفيرون دي زيرو. واحدة منهم لازم تكون يعني اكس بريم ديفيرون دي زيرو ou y' prime différent de 0. B. Propriété 4. Elle est la module de z à la puissance n. هو بيدو la module de z, le tout à la puissance n. n est un entier. Propriété numéro 5. La module de lambda fois z, c'est valeur absolue de lambda fois module de z. هذه valeur absolue de lambda خاطر lambda قلنا est un réel. valeur absolue اللي تعرفوها. propriété 6 اللي أنا باش نكتبها en rouge ونعمل عليها السمبول هذا خاطر راهو attention بالحق سي رد بالك تكتب لي لا موديول دو زد فوا زد بلوس زد بريم هو بيدو هذا راهو ديفيرون module de z plus z prime elle est différente de la module de z plus la module de z prime mais la module de z plus z prime راهو inférieur ou égal module de z plus la module de z prime. On va voir des exemples Inch'Allah في البلاي ليست دي زيكزارسيس. باهي عندنا حاجة أخرى باش نحكيو عليها هي الموديول اي جيومتريك. باش نحكيو على بارتي موديول اي جيومتريك. et géométrie. Mais ناخذ z soit ناخذ 2 points A. déjà في الفيديو الاخر عرفنا شو معناتها كي نكتبوا A parenthèse ZA يعني A elle est d'affixe la fixe de point A c'est ZA et la fixe de point B c'est ZB. شنو هو la fixe de AB؟ أول حاجة لازمنا نعرفوها la fixe de vecteur AB. La fixe d'un vecteur AB, c'est la fixe de B moins la fixe
de A. شو معناتها؟ très souvent نكتبو في بلاصة l'affixe de vecteur AB نكتبو Z indice AB يعني ZB moins ZA. Très souvent on écrit يعني très souvent ما تشوف هذه ما تشوفش افيكس دو فيكتور من الاخرى زاد تنجم تشوفها راه في لي زيكزارسيس زد ا بي في بلاصة ما تكتب لافيكس دو فيكتور ا بي تكتب زد ا بي في بلاصة ما تكتب افيكس دو بي موان افيكس دو ا تكتب زد بي موان زد ا اللي نحنا ديجا نعرفوه من خاطر قلنا لو بوان A ريدا فيكس زد A A ريدا فيكس زد A et B ريدا فيكس زد B. دونك طلعنا نحنا شو معناها A فيكس دان فيكتور A B. هذيا مهمة. A فيكس دان فيكتور A B. الحاجة اللي بلا فيكس هي الديستانس. ديستانس كيفاش نعرف الديستانس؟ نجي انا نعمل لا موديول دونك لا موديول دو زد ا بي اللي هو لا موديول دو زد بي موان زد ا اللي هو A B. يعني en conclusion, le module d'un affixe est une distance. Module نتاع affixe de vecteur AB هو distance. Le module d'un affixe est une يبقى نعمل exemple. Donc exemple ناخو A لا فيكس نتاعها ما نعرفش انا سي او بيان ناخدو زد ا ديريكتومون ناخدو زد ا فو 1 plus i et zb vaut 3 moins 2i. Voilà. Donc, la distance AB, tout simplement, تمشي تعمل la module de ZB moins ZA. اللي هو la module ZB هو 3 moins 2i moins ZA يعني moins 1 moins i. تحسب نورمال يعني 3 moins 1 قداش تعطي 2 moins 2i moins i تعطي moins 3i. تحسب نورمال هذا يرجع لك سي ان نومبر كومبلكس يعني بارتي ريال كاري بلس بارتي ايماجينير كاري en racine. 3 moins 1 ça fait 2 moins 2i moins 3i. D'accord. Donc la partie réelle carrée plus la partie imaginaire au carré avec racine. Donc finalement شنو لقينا الAB. C'est un calcul très simple. 3 au carré est 9, 2 au carré est 4, 9 plus 4 ça fait 13, donc racine de 13. هذه أول حاجة la distance AB.
نجمو نحسبوها ديريكتومون. و زد ا بي، الزد ا بي هو زد بي موان زد ا، اللي في وسطه يعني، اللي نحنا ديجا حسبناه، هي 2 موان 3 زي. زد ا بي هو 2 موان 3 زي. زد ا بي هو 2 موان 3 زي. دو موان 3 زي. يعني لا فيكس دو فيكتور AB هو زد بي موان زد A، حسبناه لقيناه 2 موان 3 زي. remarque très importante لازمنا نفهموها. ناخو انا ام دا فيكس زد، شنو هي الموديول دو زد؟ لا موديول دو زد مش هو بيدو، لا موديول دو زد موان زيرو. مش هي بدلت زد و زد، مش هي بيدا زد موان زيرو، و زد موان زيرو باغ ديفينيسيون مش هي بيدها او ام باغ ديفينيسيون دو لا ديستانس. اللي هذايا راهي ان برانسيب هي زد ام موان زد او. او هو كي ناخو روبير او اي في، الاو زد او هو زيرو، دونك زد ام اللي هي زد نحنا خديناها سي او ام. غرافيكمون عندنا بروبريتي نسميوها بروبريتي 7 اللي هي راهي مهمة ياسر. graphiquement راه عندي الموديول زد هو بيدو باش نعمل انتربريتاسيون غرافيكمون او غرافيك، يعني هو موديول دو زد بار اللي هو بيدو موان موديول دو زد بار اللي هو موان زد. هذوما الكل عندي. علاش؟ الموديول دو زد هو بارتي ريال كاري بلس بارتي ايماجينير كاري، وكان تلاحظ هذايا ديما فما اكس سينيو موان لهنا، فما في البارتي ولات بارتي ايماجينير فما سينيو موان مع الكاري باش تتنحى ترجع لك البارتي ريال كاري بلس بارتي تاع الموديول دو زد كيف هذايا مع الكاري باش تتنحى. دونك الكل قد شو معناتها قد الانتربريتاسيون. دونك اذا كان انا ناخذ البوان ام دا فيكس زد ام بريم دا فيكس زد بار ام سكوند دا فيكس موان زد بار et m tierce دا فيكس موان زد. دونك الكونكلوزيون تاعي اللي راهو ام بريم ام سكوند اي ام تيرس راهم موجودين في السيركل de centre O et de rayon module de Z. خاطر كلهم كيفهم، خاطر هذا شنو باش يعطيك؟ هذا باش يعطيك او ام ديجا هاي، وهذا باش يعطيك، هذا باش يعطيك او ام بريم، وهذا باش يعطيك كيف او ام سكوند او ام تيرس. دونك الكلهم في cercle de centre O et de module de Z. Donc merci pour votre attention. إن شاء الله تكونوا فهمتوا اليوم. الفيديو الجاي إن شاء الله نحكي على l'argument d'un nombre complexe et quelques exemples, quelques remarques. وإن شاء الله ملتقانا الفيديو الجاي إن شاء الله.
السلام عليكم.